السلام عليكم الخوت، معكم اس ام الكترو. فيديو جديد. اليوم غنهضروا على بعض لي زاباراي ديال الاندستريال، بحال هاد التصوير دابا مثلا. غادي نشوفوا هاد لي زاباراي الخوت اللي عندنا هنايا. هانتوما الخوت، اول حاجه الخوت كيكون عندنا ديجانكتور افيك فيجي. ديجانكتور افيك فيجي مهم بزاف. علاش؟ كيقطع على كور سيركوي، كيقطع على السورشارج. وثالث حاجه بروتيكسيون بور لي زيومان، يعني بنادم لا ضربو الضو كيطيح في البلاصه. وكيدار 30 ملي امبير بالنسبه للبريز دو كورون، وبالنسبه للكليراج كيدار 300 ملي امبير. وراه مهم مزيان، راه حتى في الانستالاسيون ديال الدار خصو يكون هذا تريفازي بليس نوتر. راه كيركب معاك، كتشري كاع ديجاكتور ديفيرونسيال كتركب الفيجي كتزيدو. وبالنسبه للاخوان، ديما الا بغيت ندير لانستالاسيون ماشي نشد ديجاكتور واحد ندخل فيه 100 كابلي، حيت راه تيبقى لو ريسك وتزيد عليك حتى الخدمه. الا بغيتي تعرف عاد ديفو فين كاين غتقلب على الخيوطه بزاف. فهمتونا الاخوان؟ ماشي بحال الا درتي نتا لانستالاسيون درتيها بحال هكا، درتي هاد ديجاكتور ديفيرونسيال افيك الفي جي، تدير تاخد منه لي تريفازي والنوتر وكتفرقهم في الريبارتيتور اللي هو هذا الاخوان. شو هذا هو الريبارتيتور. هذا في البورنيه الاولى كتعزل انت فيه هو اربعه بلاصه ديال لي بورن ديال الكويفر. كتعزل تما بحال دير النوتر هنايا، فاز الاولاني، فاز الثاني، فاز الثالث، وكتبدا تفرق باش كيجي داكشي ايكيليبري. وكيجي داكشي يعني تيجي حتى زوين في الديكوراسيون وفي الشوفه. فهمتونا الاخوان؟ وتا تميتريزي حتى كان عندك لومبان، يعني كيطيح لك ديجانكتور اللي فيه لومبان كتمشي ليه ديريكت، ماشي بحال كنتي ديرهم كاملين في ديجانكتور واحد. الا وقع لك المشكل ما غاديش تقدر دير حتى حاجه، يعني ما تعرفش خاصك تبدا تحيد الخيوط كاملين وتبدا تعبر بواحد بواحد. فهمتونا الاخوان؟ وبالنسبه هذا راه التيليريبتور. هذا يعني هذا فيه بوبينه A1 و A2. ملي كديرها في لو بوسوار. وكاين هنا كاين هنا كونتاكتور كيكون اوفير. كناخدو هنايا الفاز كندخلوه في لو 1 وكنخرجوه من لو 2. اين فوا لا بوبين كتيكسيتا كتورك نتا لا بوطون كتيكسيتا لا بوبين كتيكسيتيها صافي هذاك الكونتاكتور كيتسد، كيعطي البوله تشعل. عاد كتعاود تورك عليه عاوتاني كيديكسيتي البوبينه صافي كيحيد من الضو صافي كيرجع عاوتاني اوفير. حنا دابا فهمنا، دابا تفاهمنا في هاد سميتو ديال التيليريبتور. شو الاخوان دابا ملي كنهبطو هما لي ديجانكتور. هادو سوسون دي ديجانكتور، هادو تريفازي هو بليس نوتر. شو كدير لي كابليات، اما كدير كابلي واحد وكدير لي مونشو، يعني كدير لي مونشو صفار حمار خضار ودير هذاك زرق تخلي ماشي مشكل. يا اما تدير كابليات الكولورات معروفين باش تعرف انت فين هو الفاز الاول، الفاز الثاني، الفاز الثالث، باش ما ماشي بغيت دير شي موديفيكاسيون شي حاجه تصدق ملاقيهم. واحسن حاجه الانسان ما يخدمش سو طونسيون باش يبروتيجي راسو ويبروتيجي حتى الناس اللي حداه والناس اللي خدامين. وبالنسبه هادو هما ديجانكتورات هادو مونوفازي. هادو تيتسموا بحال ديجانكتور بغيتي تكوموندي غتقول لي عطيني ديجانكتور دو بول، يعني فاز النوتر. هذا ديجانكتور كات بول. هذا ديجانكتور كات بول يعني تريفازي بليس نوتر. هادو اللي دو بول هانتوما باش نقربو لكم تشوفو مزيان. شو راه كاين اللي فيه سي 20 وكاين اللي فيه سي 10 وكاين اللي فيه سي 16. دابا بالنسبه لهادو اللي فيه سي 16 كيكون لي بريز دو كورون، والسي 20 حتى هو كيكون لي بريز دو كورون، ولكن بحال اللي قلنا حنا الشوفو ديال الضو خاصك دير لي سي 20. ما فهمتي باش يحط لا ريزيستونس كتاكل الضو. يعني يقدر الا درتي السي 16 وكان ياكل هو لا كونسوماسيون بزاف في الكيلووات غادي يبدا يطيح لك الديجانكتور، غادا تقول انت مناش. ولا من احسن انسان يدير 20 امبير. والسي 16 كنديروها بريز دو كورون عادي تخدم بيه اي حاجه. سي 10 بحال 10 امبير. 10 امبير تخدم مع ليكليراج.
دير بحال داك التيليريبتور تخدم بها مخير، تقدر دير فيها حتى 4 ديال لي تيليريبتور، ولكن على حساب شحال من بوله. شنو يا اخوان، على حساب شحال من بوله غتخدم بها. تقدر تخدم حتى ب 6 البولات ولا 7 البولات ديرهم في ديجانكتور واحد. هذاك ديال 10 امبير راه كافي على حساب، ولكن كيما قلت لكم على حساب شحال من كيلو واط. الا كانت على 70 كيلو واط راه خدام، متلقاش مشكل. وضروري كنديرو هادو لي راي، هادو لي راي اوميغا باش كنلصقو تنديرو الفيكساسيون ديالنا، ولي كروط باش كنسترو داك العيب ديال الكابلاج باش كنسترو العيب ديالو. وضروري حاجه اخرى قبل ما ننساها، ضروري كنديرو 3 فوايون في ديجانكتور على برا. علاش؟ باش كنديرو بريزونس ديال لا طونسيون، زعما راه هذاك الكوفري راه فيه الضو، فهمتوني؟ يعني اين فوا انت كتجي كضربها بعينك كيما قلت هاد البولات شاعلين كتعرف راه الضو راه كاين، يعني التريفازي راه كاينه. الا كان لها بوله طافيه يا اما كتقلب، يا اما عندك مونك فاز، يا اما هذيك اللومب خاسره، وحده فيهم كتقلب اللومب هي الاولى كتبدا بها، كتشوفها واش داخلها 220. الا كانت داخلها 220 راه كتعرفها بانها راه خدامه. كان داخلها 220 وماشي علاش راه خاسره. الا كانت داخلها 220، الا كان داخلها 220 وماشي علاش، كما قلت لكم ماشي علاش، راه منها ديفو. كان ما داخلش خصني نقلب ديجانكتور ديالي الا كان طايح. وهادو البورنيات، هادو لي بلاكا، هادو ماشي البلاكا بورن، هادو بغيت نقول لكم بورنيات استسمح. هادو البورنيات، وهادو لي فران. هادو لي فران كيداروا في الجناب باش هاد لي بور ما يبقاوش يمشيو ويجيو، يبقاو فيكس. هاد لي بور راه مزيانين، يعني كتقدر تروبيريهم حتى هما، دير لهم دي زيتيكيت. راه كاين دي زيتيكيت كيداروا، كاين دي زيتيكيت تيداروا مهمين، تيداروا هنا في هاد البلايص. الميساج ما شمال هذا باش يحيدها والله يدي. هاد البلايص هادو هنا فين كدير دي زيتيكات باش كتعرف كل حاجه فين غادا. وحاجه اللي مهمه ما نساوهاش بزاف هي هادي راه الناس بزاف ما كيديروهاش، ما فهمتش انا علاش. هاد لابار ديال الكويفر كتجيهم غاليه، ما فهمتش انا. هاد لابار ديال الكويفر راه مهم. هاد لابار ديال الكويفر، هادي راه هي لاطير. هادي هي لاطير، خاصك ضروري دوز لاطير. ما دوزتيش لاطير راه ما كاين والو، حيت لاطير مهم. دابا بحال دابا الشوفو ديال الضو خصك ضروري دوز ليه لاطير. ديال لو كطرات شي واحد شي حاجه اصلا ماشي يضربوش الضو من جهه، كيمشي في لاطير. و ميم طون هذاك ديجانكتور ديفيرونسيال اللي فيه الفي جي عا كيشوف لو فويد دو كورون في البلاصه كيطيح. ولاطير راه كينفع. وضروري الانسان بحال دابا الا كان في شي يوزين ولا حتى في دارو يعبر لا ريزيستانس ديالو، واش مزيانه ولا لا. ولا يعيط على الناس ديال التكنيسيان اللي كيفهموا في هادشي باش يعطيوه واش يعني خدام هاد لاطير، ولا يشوفوا يديروا ليه شي حل على حساب لاطير يصوبوا ليه، فهمتيني؟ ولا يديروا ليه شي اباري ديال لاطير اللي تعوض ليه لاطير باش يبقى ديالو كانسان يكون بروتيجي. ونتمنى هاد الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم وتكونوا فهمتوا فيه بزاف ديال الحوايج. ونتمنى ما نكونش ثقلت عليكم بزاف، وتبارك الله عليكم. نتمنى هاد الفيديو يكون ينفعكم بالناس اللي بادين في الدومين، الناس اللي قدام في الدومين راه عارفين هادشي كامل، وتبارك الله عليهم وتحية ليهم. وحاجه اخرى الاخوان، هذا الكتاب هو غادي نخلي الرابط ديالو لتحت في الفيديو. هادو تيعرف بزاف ديال لي زاباراي بحال دابا لي سيكسيونور، شنو هما لي سيكسيونور، شنو هما كيفاش السامبول ديالهم، شنو هما السامبول ديالهم، شنو فيه دي كونتاكت دي فيزيبل، وعاد لي تيب ديال لي فيزيبل اللي كاينين. شنو بحال هادو لي فيزيبل اللي كاينين ديال شو جي و ام. هادو كارتوش سيلندريك، وهاد الكارتوش دو كوط هذا تيكون الكارتوش سيلندريك تيقطع على السورشارج ولا كور سيركوي. شو راه تيكون فيه تا هو لومبيراج، والاخر تيكون هذا تيكون بويسون. واخا هادشي مبقاش يخدمو بين الناس بزاف يعني، ولا تيخدمو بلي ديجانكتور ديفيرونسيال حسن ليهم تيكونوا بروتيجي. هادو يقدر يتفرقع بزاف د الحوايج، يشعلك العافيه. مشوني يا اخوان، ولكن هذا راه كتكون فيه واحد السليك رقيق، وكيكون فيه بحال الرمله لداخل.
الغبرة. غتشوفو هنا شحال كل وحدة البوفوار كوبيغ ديالها. شو ليكزامبل دو كاليبراج دو فيزيبل، الكاليبراج ديالو، و تا طاي دو بوفوار دو كوبير ديال شاك كاليبراج ديال الفيزيبل ديال لومبيراج ديالو. و راه فيه تا هادشي الكالكول شوية. و فيه هادو هادو لي زانتيريبتور. هاد لي زانتيريبتور كيكون فيهم دي فيزيبل، هادو لي زونسيان هادو. هادو لي زونسيان، هادو كيقطعو على السورشارج و كور سيركوي هادو. يعني لا كان سورشارج هادو راه كيتضرب، ولا كان كور سيركوي راه كيتضرب كتبدلو. اما بالنسبه لهذا كيطيح، كتلقاه طايح. هذا كتلقاه طايح. هذا انسان بحال دابا لقاه طايح، ضروري الاخوان ما يجيش ويطلع. عمرك تجي وطلع الديجينكتور، عاد بالك طايح صافي، لا امشي نطلعو، لا ما نطلعوش حتى نعبر حيت ما الديجينكتور مادام طاح، الا وكاين شي ديف، حتى هاد الانتريتو حتى هو لا طاح، اذا كاين شي ديف خاصني نقلب باش نعرف الديفو فين كاين. حيت بارفو بنادم تيجي تيطلع الضو يقدر يتفرقع تما، يقدر بنادم الله يحفظ بنادم يتفرقع عليه على وجهه بزاف د الحوايج. ها لي سامبول ديالهم ديال الانتريبتور. هذا الانتريبتور عادي، وهذا الانتريبتور سيكسيونال فيزيبل، وهذا ديفيرونسيال. مثلا الكاركتيرستيك ديالهم، وهنا تيبينو لك هذا ها هو. شوف انتريبتور ديفيرونسيال ها هو، و تيبينو الطرواد ديالو كيفاش كيدير من الداخل. هانتوما شوف راه 30 ملي امبير. هذا راه مهم بزاف والله، بزاف ديال الناس علاش بزاف ديال الديورات دخلت ليهم ما تلقاش انا هذا ما دايرينوش ليهم، حيت ما مسوقش لك هو، حتى تيجي غالي ما تيبغيش يركبوا لك، تيركب لك عادي ويركب لك داك الديجانكتور الكبير ديال اللي تيقولوا لهم هما خاصكم تركبوه. داك كيكون كبير، وكاين اللي كاع ما تيديروش كيديروا عادي جانكتور عادي ويخليك. هذا راه مزيان للناس اللي عندهم الدراري الصغار، حتى الناس هما تيتبروطيجيو من ناحيه مضرباتهم ماكينه الصابون. تقدر تكون فيها شي مشكل يضربوا الضو شي واحد والماء، راكم عارفين هذا مازال تيقطع في البلاصه. اما الانسان يصبر في واحد 300 درهم ولا 200 درهم ويحمي راسو ويحمي الناس اللي معاه. بالنسبه لهادو هادو لي ديجانكتور هما لي ديجانكتور. شو هادو لي ديجانكتور قطع على ولا سورشارج ولا كور سيركو. هادو لي ديجانكتورات كومباكت، هادو بويسون، هادو كيداروا للمواكن وكيداروا في ليزين. هذا الشو هذا تريفازي، وكاين تريفازي بليس النوتر. هذا المهم هذا التريفازي هذا ديجانكتور كومباكت، تا هو كيركب ليه الفي جي هنايا. هادو كيكونوا من زيت 100 125 امبير وغادي طالعين. ديجانكتورات كومباكت. وهذا ديجانكتور عادي، هذا فيه دو بول. شوف ها هو كيفاش كيدير من الداخل ديالو، كتكون فيه تا هو لا بوبين. ها هما اللوفي ديالو، شومبر ديال لو كوبور باش كيحمي، باش ما كي داك لاشا داك الا كان الشراره ولا شي حاجه، داك اللي تنسير كيطفيهم تما، ماشي باش داكشي لداخل عنده. حتى لا طرا شي مشكل ماشي يتفرقعش على، فهمتي، تكون شويه بعدا ماشي بروتيجي شويه بنادم. واخا الا كان شي حاجه تريفازي، راه تريفازي ما معاش اللعب. مازال مونوفازي راه نقول لك شويه الانسان ديما يبعد وجهه، لا بغا يطلع كاع الضو كان خاف وما متاكدش وشي حاجه، ندير ليكا كاع شي ليكا اللي غاتبروتيجيني ونبعد وجهي الانسان قد ما امكن، ولا يعيط لشي واحد مختص، حيت الدور ما كيعطيش الفرصه الثانيه، راه قليل اللي عطاك الفرصه الثانيه. باش نتفاهموا على هادشي، الضو ما معاش اللعب، وما كيعطيش الفرصه الثانيه، عطالك قليل لا عطالك، حيت شحال من واحد مسكين تي تتحرك من يدو، تتحرك من وجهه، الله يحفظه صافي. وهادو لي سامبول ديالهم. شو هادو دي جانكتور. شو هذا سامبول جينيرال. هذا مانيتو تيرميك يقطع على السورشارج وكور سيركو. باش نتفاهموا، مانيتو تيرميك يقطع على السورشارج وكور سيركو. هادو لي ديفيرون كورب دي ديجانكتور. شو دوميستيك اندستريال، كل واحد و الريغلاج ديالو كيكون فيهم حتى الريغلاج دوك لي كومباكت. هذا المهم تقراو الدراري راه تستافدوا منه بزاف. هذا بالنسبه لي كونتاكتور. هادو لي كونتاكتور اللي كنخدموا بهم بزاف، ضروري كنخدموا بهم.
لي كونتاكتور. واخا دابا بنادم الناس اكثريه بزاف كيخدموا بلي كونتاكتور وكيخدموا بلي ديجانكتور موتور، يعني كيكون هو بحال الكونتاكتور ولكن فيه ديروا لي تيرميك لداخل، يعني منه كونتاكتور منه ديجانكتور تسمى منه رولي تيرميك بجوجهم في واحد. هادوك تا هما مزيانين و سونسيبل، يعني تيقطعو تا هما لا كور سيركوي ولا السيرشارج، راه فيهم حتى الكاليبراج ديال الريكلاج ديال الكورون، يعني من الضو ماشي تيقدر الضو ماشي الموتور ما يتحركش لك الا مشيتي تاري قلتي على حساب بلاكسين ولا شي اللي عنده ما ينفو تيفوت داك الكورون اللي عطيت كيسخن شويه الموتور طاق تيحبس، يعني تيقول لك راه كاين شي ديفو، اما لورما اما الفونتيلو سخنات وما بقاتش في بلاصتها، يعني ما كيدورش ليبر، ولا الصامطه فيها شي مشكله بالنسبه لك كتكون صامطه. هادو لي كونتاكتور هما لي لام، شو كيت هادو لي لام هانتوما هادو لي كونتاكت موبيل، شو هادو هما هادو كونتاكتور. ملي كتعطي نتا لا بوبين ديالو هي ا 1 ا 2، اين فوا كتعطي ال A1 الفاز، ال A2 النوتر، شي هنا التريفاز ال L1 L2 L3 13 14 راكم هي ان او يعني نورمالمون اوفير، يعني كونتاكتور اوفير، فهمتوني؟ يعني تقدر ديرو ان لامب تخرج فاز من هنايا من شي فاز من هنا من هاد ال L1 ولا L2 هادو ديروه هنايا وديروا اللامب ان فوا زعما ان فوا خدمتي الكونتاكتور كيتيكسيتا طاق كيقول لك صافي راه الموتور راه خدم مارش، فهمتوني؟ و ودير كاع شي لامب وحده اخرى على حساب تلزم الا بغيتي تزيد فيه لوكسيليير كيتزاد فيه تا نوريكم داك لوكسيليير. المهم هذا هو الكونتاكتور من الداخل، كتكون فيه ان بوبين وواحد الروسور، شو ان سيركوي مانيتيك اللي فيه الضو، الروسور ديال البوبين، شو هذا هو. المهم الكونتاكتور شنو فيه لداخل، ها هو السامبول ديالو، شو الديزاين ديالو ريزيستانس ايكونومي. ولي كونتاكتور بعض المرات كتضرب لهم دي لام، يعني بنادم لا لقيتي عندك مونك فاز في الموتور ولا شي حاجه خاصك تقلب بعد الكونتاكتور هو الاول. الكونتاكتور كنقلبوه من هنايا، كتاكسيتي الموتور كتقلب اول حاجه تقلب بعدا من هنا، قلب فهاد ال 1 ال 2 ال 3، قلب بلاباري قلب بين ال 1 وال ال 2 واش كاينه 380، وقلب عاوتاني بين ال 1 وال ال 3 قلب واش كاين عاوتاني 380، وقلب عاوتاني بين ال 2 وال ال 3 عاوتاني واش كاين 380، فهمتوني؟ باش حيت الا كان مونك فاز راه غادي يحرق لك الموتور، باش نتفاهموا على هاد القضيه. واسمحوا لي طولت عليكم بزاف. هاد المهم هذا بالنسبه هذا الرولي تيرميك، هذا هو الرولي تيرميك. المهم هذا شي اونسيان ماشي ما الناس مابقاوش يخدموا بشي بزاف، قليل اللي كيخدم به. هاد الرولي تيرميك هذا هو اللي كتري هنا كاين الريكلاج ديال لو كورون، هادي ملي كتحلها كتلقى فيها الريكلاج ديال لو كورون، كتلقى فيها الريكلاج ديال لو كورون. اين فوا كيسخن الموتور كيقطع هنايا باش كتيستي هاد الاحمر باش كتيستي واش كيقطع ولا ما كيقطعش. هذا كتخشيه في الكونتاكتور هذاك الفوق اللي وريتكم كتخشيه من التحت. عاد كاين هو البلاصه ديالو ال 1 ال 2 ال 3، وعاد فيه هنا 95 96، وعاد كاين 97 98 ها هما بحال دابا 95 96 نورمالمون كلوز. هذا هو اللي كدوز باش هذا هو اللي كدوز تقدر دوزو من هنايا بحال هاد ان 95 هذا ان 95 كتخرج تقدر دير الاري ديرجونس ومن عاوتاني تدخل عاوتاني 96 عاوتاني وتخرج. يعني ان فوا كيكون لوكا ديال كيكون شي هذا كيكون هذا اللوكا قطعتي بالاري ديرجونس كيقطع ماشي ما تبقاش لا كوموند دايزه، ولا هذا ملي كيطرا شي مشكل الموتور ما كتبقاش لا كوموند دايزه، يعني كتحافظ على لا كوموند ديال الكونتاكتور ديالك كتحافظ عليه. تاخذ من هنا 95 96 شا نورمالمون كلوز، يعني نورمالمون كلوز، شو نورمالمون كلوز. ان فوا هذا غادي يقطع صافي غيرجعو اوفير، وهذا نورمالمون اوفير حيت هو دابا نورمالمون كلوز. شو يعني فوا هذا ملي كيقطع كيديكلونشي كيطرا شي مشكل كيديكلونشي كيقطع على هذا كيولي اوفير، يعني غيقطع لك على لا كوموند على لا كونتاكتور على كلشي، ما تبقى حتى شي حاجه ميكسيتي، يعني راه طاري لك مشكل. تقدر دير هاد 97 98 شي نورمالمون اوفير، دير فيها هذا فاز ديرو البوطونه حمراء بحال تدخل الفاز من هنايا 97 ومن 98 دير لامب.
يعني انفو غادي يقطع، غادي يرجع هذا اوفير، هذا غيرجعو فيرمي. يعطيك بوله حمراء يعطيك بانه راه عندك مشكل في الموتور ديالك ولا في الانستالاسيون ديالك اللي داير. وهذا هما السامبول ديالو ديال الرولي تيرمي غير باش ترسموه. وهذا هو الداخل ديالو، الديزاين ديال الفونكسيون ديالو كيفاش كيدار. ومازال راه كاين واحد لوجيسيال راه دايرو انا حاطو نيت في القناه ديال كويد اوتوماتيزم. راه مهم بزاف، راه فيه هادشي كامل، لي شيما فيه، لي كونتاكتور فيه مهم هادشي كامل كاع 3 دي. وتا لا فونكسيون ديالو كيفاش كدير. ونتمنى ما نكونش طولت عليكم، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتبارك الله عليكم. ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوناش باللايك وتابوناو عندنا باش يوصلكم دائما الجديد، وفعلوا الجرس وتبارك الله عليكم. ونتمنى ما نكونش طولت عليكم، نكون خفيف على قلبكم وتكونوا استفدتوا. يلا كان معكم اخوكم اس ام الكترون، تبارك الله عليكم.